بونجور. النهاردة إن شاء الله هنكمل شرح منهج تانية ثانوي. هناخد لسان 2 الدرس التاني، الوحدة الأولى. الدرس بتاعنا النهاردة بعنوان انديكي ان itinéraire، يعني وصف خط سير. ندخل بقى على طول على الكلمات. بس قبل ما نبدأ الفيديو ما تنسوش تعملوا لنا لايك للفيديو، واللي ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل علامة الجرس، واختاروا منها كلمة الكل، وانضموا كمان للجروب بتاعنا على الفيسبوك والبيج بتاعتنا. يلا نبدأ الفيديو. أول حاجة هنبدأ بيها الكلمات فوكابولير. نو ماسكولين، الأسماء المذكرة. ان بروي، ان بروي اللي هي الضوضاء. ان كازينو، ان كازينو طبعا يعني كازينو. ان كافي، ان كافي مقهى. ان كورور، ان كورور يعني عداء أو متسابق، تمام، متسابق في سباق جري أو حاجات من دي. بعد كده un emploi du temps، un emploi du temps يعني جدول مواعيد. un départ، un départ، un départ رحيل. un hôpital، un hôpital مستشفى. un itinéraire يعني خط سير. un itinéraire، un itinéraire. بعد كده الناحية التانية un timbre، un timbre، timbre اللي هو الطابع البريد. un musée، un musée متحف. un plan، plan يعني خريطة. un restaurant، un restaurant مطعم. un immeuble، un immeuble يعني عمارة. un boulevard، boulevard يعني un boulevard يعني شارع واسع، تمام. un boulevard. un lieu، un lieu مكان. un passant، un passant يعني مار. نيجي بعد كده للنوع فيمينا، أسماء مؤنثة. أول حاجة une arrivée، une arrivée وصول. une avenue، une avenue، avenue يعني شارع متسع، تمام. une bibliothèque مكتبة، une bibliothèque. une catastrophe، une catastrophe يعني كارثة. une course، une course يعني سباق جري. une gare، une gare محطة. une ligne، une ligne يعني خط أو سطر. بعد كده une plage، une plage يعني شاطئ. الناحية التانية une patinoire، une patinoire يعني ساحة تزلج، une patinoire. une piscine يعني حمام سباحة، une piscine. une position مكان أو موقع، une position. une poste، une poste مكتب البريد. une promenade، une promenade نزهة. une discussion، une discussion يعني نقاش. une route، route يعني طريق. les vacances، les vacances يعني الأجازة. نيجي بعد كده verb أفعال. verb doubler، ده بيساوي passer devant، وبيساوي برضو dépasser. التلاتة بمعنى واحد، اللي هو يتخطى أو يتجاوز. يبقى دوبلي، دوبلي بتساوي passer devant، بتساوي dépasser. التلاتة بمعنى واحد، اللي هو يتخطى أو يتجاوز. بعد كده participer à، participer à يشارك فيه. tomber، tomber يسقط. localiser يعني ايه localiser؟ يعني يحدد مكان. revenir، revenir يعود. طبعا احنا عارفين verb venir اللي هو يأتي، لما نحط لها في الأول revenir يعني يعود. conduire يقود، conduire. marcher يمشي، marcher. utiliser يستخدم، utiliser. الناحية التانية passer يمر، passer. situer، situer يحدد موقع، situer. venir يأتي اهو، venir. الناحية التانية خدناها revenir، يبقى venir يأتي، revenir يعود، تمام. كده في الحفظ هتبقى سهلة معاكم. prendre، prendre يركب أو يأخذ. arriver، arriver يصل. بعد كده s'arrêter يتوقف، s'arrêter. indiquer يوضح، indiquer. chercher، chercher يبحث. نيجي بقى كلمات متنوعة. après، après يعني بعد. تحتها pendant، pendant يعني أثناء. au début، au début في البداية. en plus، en plus يعني فضلا عن ذلك.
œuvre d'art. œuvre d'art يعني أعمال فنية. œuvre d'art أعمال فنية. le dernier المؤنث بتاعها la dernière. le dernier الأخير la dernière الأخيرة. tout le monde tout le monde كل الناس. puis يعني ثم. d'abord يعني أولا. ici يعني هنا. طبعا الكلمات دي وانتوا بتحفظوها شغلوا الفيديو وشوفوا النطق يعني نطق الكلمة واحفظوا معايا فاهمين يعني تشغلوا الفيديو وانتوا بتحفظوا هتبقى الطريقة دي سهلة معاكم جدا في الحفظ ان شاء الله. نكمل بقى. ناخد وثيقة كده نحلها برضه او وثيقتين نشوف كده هناخد ايه دلوقتي. نشوف الوثيقة اللي في كتاب المعاصر صفحة 107 النسخة الجديدة. تمام. يعني كتاب بالنسخة الجديدة بتاعت السنة دي. سالي ميزامي دو كلاس. مرحبا أصدقائي أصدقاء الفصل يعني. لو جودي بروشان الخميس القادم جو في فيتي مون انيفرسير أنا هحتفل بعيد ميلادي. جو في فير اون فيت ديجيزي أنا هعمل حفلة تنكرية شي موا في بيتي 20 الساعة 20. تمام. on va chanter احنا هنغني danser وهنرقص écouter de la musique وهنسمع موسيقى pour arriver à ma maison عشان نوصل توصلوا البيت يعني. descendez à la place السلام انزلوا ميدان السلام. puis prenez la deuxième rue à gauche وبعدين خدوا الشارع تاني شارع على الشمال. et allez tout droit وبعدين امشوا على طول. ما maison est devant le parc. بيتي هيكون أمام البارك المتنزه يعني أو البارك. j'habite au numéro 11 au 4e étage. أنا بسكن في رقم 11 الدور الرابع. je vous attends أنا سوف أنتظركم. أنا هنتظركم يعني. نحل بقى على طول. أول حاجة فريدة va faire la fête هتعمل الحفلة فين؟ طبعا هتبقى الإجابة نمرو سي هتبقى à la maison هتعملها في البيت بتاعها. طيب نمرو دو la fête va être الحفلة سوف تكون امتى بقى؟ لو ماتان في الصباح ولا الظهر ولا l'après-midi بعد الظهر ولا لو سوار؟ طبعا الحفلة هتبقى لو سوار في المساء لان هما قايلين الحفلة هتبقى الساعة 20 يعني تقريبا هتبقى الساعة كام 8 مش كده. طيب نشوف اللي بعده. فريدة ديكري نقط أسيزامي هي بتوصف ايه لأصدقائها. البيت بتاع البيت يعني لا ميزون ولا لتاني غير اللي هو خط السير ولا لا فيل المدينة ولا لا كلاس الفصل. طبعا هتبقى نمرو بي اللي هي لتاني غير هي قاعدة توصف لهم خط السير هيمشوا منين وهيروحوا فين وكده. طيب نمرو 4 فريدة انفيت بتدعو ايه بقى سي كوبين أصدقائها ولا سي فوازان ولا جيرانها ولا أصدقائها ولا إخواتها. طبعا هنا هي بتدعي مين سي كوبين يعني زملائها تمام أو أصحابها. نحل كمان وثيقة نمرو 2 صفحة برضو 108 في كتاب المعاصر. لي سو دوكومون بي شوازي لا بون ريبونس. الوثيقة بعنوان ايه ان توريست دوماند لو شومان ا باريس. سائح بيطلب يعني عاوز يعرف الطريق لباريس. فهنا ان توريست يعني سائحة دي طبعا ايه مؤنث وان باسون يعني ايه مار واحد مار كده في الطريق. فالمهم ان توريست بتقول ايه excusez-moi monsieur je suis perdue أنا تايهة je suis perdue يعني أنا تائهة. je cherche le théâtre du Châtelet أنا ببحث عن متحف du Châtelet. فبيقول لها c'est très simple ده سهل جدا. vous prenez la prochaine rue à droite انت هتاخدي la prochaine rue الشارع الجاي à droite على اليمين. la rue اسمه ايه بقى دوفين. vous allez tout droit انت هتمشي على طول. et vous traversez وهتعبري le pont neuf الكوبري أو الجسر ده. ensuite بعد ذلك vous allez à droite انتي هتروحي على اليمين. et vous longez le fleuve la Seine
يعني ايه بقى، ويعني هتمشي على امتداد نهر السين. vous allez voir le théâtre، هتجدي التياتر دو شاتلي. il est à gauche du parc، هو هتلاقيه على شمال البارك. un touriste، une touriste بقى بتقول له merci beaucoup monsieur. نحل بقى لا touriste cherche، السائحة بتبحث عن ايه؟ طبعا هنا الإجابة هتبقى نمرو ب، عن لو تياتر دو شاتلي. طيب نمرو دو، لا سين اي لو نون، لا سين ده اسم ايه؟ طبعا هو هيبقى دان فلوف، نهر. تمام، يبقى نمرو ا. طيب نمرو 3، لا توريست دوموند سون شومان، يعني السائحة بتطلب سون شومان. طبعا إجابة هتبقى نمرو سي، هتبقى à Paris، لأن حتى في العنوان بتاع الدوكيومون فوق هتلاقوا ايه مكتوب une touriste demande le chemin à Paris. تمام، يبقى à Paris هي الإجابة الصحيحة. نمرو 4، لو تياتر دو شاتولي سو تروف، المسرح بتاع شاتولي سو تروف بيوجد فين بقى؟ هيبقى طبعا الإجابة فين؟ devant le parc، أمام البارك، ولا à droite du parc، على يمين البارك، ولا en face du parc، ولا في أمام يعني البارك، ولا à gauche du parc. الإجابة هتبقى إيه؟ طبعا الإجابة هتكون à gauche du parc، يبقى الإجابة نمرو دي. وبكده نكون انتهينا من الفيديو بتاعنا النهاردة. ان شاء الله الفيديو اللي جاي نكمل الشرح. بس طبعا يعني بتمنى ان انتوا تشجعوني عشان اقدر استمر واكمل. ان انتوا تحطوا لايك للفيديو وتعملوا شير للفيديو يعني في الجروبات او في صفحتكم الشخصية. وما تنسوش كمان تنضموا للجروب بتاعنا على الفيسبوك والبيج بتاعتنا. واللي ما اشتركش في القناة طبعا يشترك ويفعل علامة الجرس واختاروا منها كلمة الكل. وفي الاخر اقول لكم je vous remercie de votre attention et merci d'avoir regardé ma vidéo. باي باي.